انا عندي الموهبه. طب عادي كنت خدتي كورسات وتعلمتي الرسم، انما تطلعي في برنامج مع منى الشاذلي وتجيبي رسومات، الرسومات دي مش بتاعتك، بتاعت فنانه دنماركيه من الدنمارك، تاخدي مجهودها وتاخدي اعمالها وتاخدي رسوماتها وتنسبيها لنفسك وتطلعي مع منى الشاذلي وتطلعي تعرضي الرسومات ديت على الشاشه قدام العالم كله، قدام الناس كلها، وتضحكي على الناس كلهم وتقولي دي رسوماتي؟ في كده يا جماعه؟ ده كمان بصوا يعني ده موقف يعني ربنا ما يكتبه على حد الصراحه. منى الشاذلي بتسالها، بتقول لها الرسمه دي طب اسمها ايه؟ الرسمه دي عجبتنا قوي، ان البنت واقفه وعلى ايديها في الجناحات والطيور وكده، الرسمه دي اسمها ايه؟ اتلجلجت مش عارفه ترد، قالت لها دي اسمها فيلينج، الشعور، الاحساس. فيلينج، شعور، احساس. طب احساسك انت ايه دلوقتي اما الناس كلها عرفت ان انت سارقه لوحات مش بتاعتك وتقولي دي بتاعتي؟ شكلك انت ايه قدام الناس دلوقتي؟ شكلك ايه؟ ده كده انت بتثبتي ان انت فعلا يعني افتريتي على احمد السقا. ده كده الناس كلها يعني انت كده اثبتتي على نفسك ان انت اي محضر عملتيه ضد احمد السقا او اي قضيه او اتهمتي اي حد يقول لك دي بتكذب. دي كانت جايبه لوحات يا عم مش بتاعتها، بتاعت فنانه من الدنمارك، وتقول لك اللوحات دي بتاعتي. هو في كده؟ تاخدي مجهود الفنانه الدنماركيه اللي تعبت وسهرت وربنا اداها الموهبه عشان هي تبقى متميزه في الرسم او في الفن التشكيلي، تاخدي تعبها ومجهودها وتنسبيه لنفسك عشان خاطر الشو، عشان خاطر تطلعي ان انت فنانه وانت ما تعرفيش حاجه عن الفن. انت بقول لك ده كانت خلاص بيعرضوا على برنامج ان هي تطلع مذيعه. مذيعه مين يا عم؟ مين يتفرج عليها في التلفزيون؟ انا بطالب النقابه اللي هي توقفها عن العمل، بطالب المجلس الاعلى للاعلام ما ينفعش دي تطلع مذيعه على التلفزيون المصري. دي اساءت للمصريين، اساءت. النهارده الناس كتبوا على الصفحه بتاعت الانستجرام بتاعت الفنانه ليزا بتاعت الدنمارك، قالوا لها احنا اسفين، المصريين مش كده، دي مش بتمثلنا، دي مش بتمثلنا، مع الصغير دي مش بتمثلنا. يعني ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ وطالعه تنسبي لنفسك الاعمال بتاعتها؟ حرام عليكي، حرام عليكي تاخدي مجهودها وتاخدي تعبها، حرام بجد. قلت لك ده انا هعمل معرض وهجمع فيه اللوحات ولوحاتي ومش لوحاتي، كان يبقى شكلك ايه دلوقتي لو الست ديت يعني اقول ايه، ما تقبلش، لو الست ديت ما قبلتش الاعتذار بتاعك وعافت عنك